صغير احسن. اهم حاجه ما تديش سيبه على حسب ما هو متعود بقى، مش مشكله. يا عم الله ينور. سمشي خد يا عم الصغيره. لا انت في الشغل الكبير انت جيب زي ما انت زي ما انت عايز. خد يا وحش عشان عينه. خد يا معلم. خليه يشتغل زي ما هو عايز بتاعته هو. اللي يريح. اصل دي بتاعته هو بيعرف يفيد بيها. طبعا انت عم بيكون حتتك بقى هتعرف تشتغل. هيحط بقى على الحيطه. اه بص انت لما بنيجي نحط تحط على الحيطه ما تخافش حط مون انت عايز 6 مللي بتحط 9 مللي بتحط اكتر وبتدري تشيل الدراع. الدراع ده لو طلع فاضي انت شغال غلط. لازم يطلع بمون لازم ومونه مونه يعني اللي الشاب اللي بيشتغل قدامك هو اللي بياخد منك عشان انت كده وازن يعني. لازم. اه يروح لازم أيوة. لو طلع فاضي يبقى انت شغال غلط. يبقى العرموشه لا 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 نايم ايدك ارمي ارمي ليها يا محسن من تحت لفوق. نايم باشا نايم خلينا ايوه كده سن سن وسحبه واحده ايوه ارمي حمولك على ده وعلى ده ما تشغلش بالك. ليه بقى عملت كده؟ بس اقول لك انا ادي ميه ايه روح اصل الميه يا ميه بتاع ميه بتاع ميه يا مون الاول يا وش تشيل بس نايم بقى كده. ايوه ارمي حملك على العرموسين من غير ما تتحدى تمشي سيده بس الله ينور كده. دي حلوه كده جايب لي بقى واحده ثانيه عشان قصدك كده كلها ميه كلها تاني كلها تاني. لازم جدا اهم حاجه تكون ميه. لازم تبقى ميه تثبت معاك. حط درامي شكس بس الله ينور. خش على كده كده 10 من 10 من العصايه من مسطره. عارف ايه بقى؟ اصلا مساء انت عم مساء انت اليوم مساء انت ايوه بس كده مش كده خلاص.